غير درهم يومين معدودة. إنما عندي قلب كبير وبحر شطآن ممدودة. مرحبا بكم خوتي في فيديو جديد وفي reaction جديده. فرحان عاوتاني حيت غنتلاقى معكم في reaction جديده. شكرا بزاف الناس جداد اللي تابوناو في la chaîne، وشكرا للناس ديما اللي مشجعينا بال like. وحتى انت، ايه انت او انتي، ما تنساوش like الفيديو، ابوناو في la chaîne، بداو ال reaction. مشينا. message للناس اللي كيتبعوا الياس مالكي والناس اللي كيحاميو عليه في هذا الظرف اللي راه فيه. هو راكم كتزيدوا الماء، كتكبوا المازوت فوق العافيه، كتكبوا المازوت فوق العافيه. شطار يا خويا، انا راه ما فهمتش هذا ال plan هذا. كاينوا على انه راه هذاك الشيء اللي قال هو بزلة لسان كما كتقولوا، راه بصح. تكملوا على ذاك المشكل هكاك وتزيدوا تتعصروا وتزيدوا تبينوا انه بصح عنده الحق، وانه الشلح راه تيبقى غير شلح، وتزيدوا تسعروا القضية كما قلت. كيفاش هاد القضية ديال الشلح يبقى شلح؟ انا ما فهمتش ال plan اصاحبي. واش جاب بيكي الهضره؟ هذا هو ال plan. بيكي مالو؟ خالتي الضاوية، ويلي ويلي يا رجال الوجع، خالتي الضاوية، لا هلا هلا هلا، الغاب الغابة، هلا الحويشة الحويشة الحويشة، هلا. يلا حيد يا. ايه يا خويا. مش عارف ده أزمة قلبية دي ولا. سمحوا لنا الخوت على هاد المناظر اللي يقدروا يجيبوا لكم عمل الوان. دراري، دخلوا شوفوا هاد الفيديو ديال ولد الشينويه وغنكملوا. يا ربي تشوف عليا يا ربي يا ربي. واش ولات موضة الواحد الا مشى للحج ولا العمرة خصو يسجل وجهو كيدعي الله ولا كيبكي زعما ويلوحها في الانستغرام عادي زعما؟ ياك حتى انا خوت، انا جديد، انا ما عرفتش، انا قولوا عليا متخلف، قولوا عليا باقي قديم، ولكن قولوا لي واش هادشي زعما ولا جاري به العمل ولا شنو هو؟ الفيديو الثاني من بعد ما جا من العمرة بشي يومين تقريبا. ايه هكاك هكاك. وكيطوف وكيبكي. لا حول ولا قوة الا بالله. صباح الخير يا. صباح النور، صباح النور، صباح النور يا مراتي العزيز. ما تنعرفوش هذا اللي مزوج بها ولا مزوج بها المغرب كامل. شوفوا كيفاش وقول صباح الخير. هاد خونا هذا عرفتو حتى هو، كنت درت عليه واحد ال reaction كان كيبكي في الطوموبيل. انا لا نقول حاجة وحده، حسبي الله ونعم الوكيل. ما نهضرش بزاف، قلة الاحترام تجاهنا تجاه رجالنا. شنقول لكم، يخلصكم مولاكم. على من كدوي؟ على هادو اللي مع الريال تحت. ولكن لو وصلتوا لواحد stage يوصلوا فيه الترابي، فهمت؟ واش انت اختي تشوفي اختي، انت مولات العقل ودويتي على هادو اللي في التصاور، اش غنديروا ليهم؟ كي قلتي الله يهدي ما خلق. حنا كنصوروا داكشي اللي كنعيشوه، حيت عارفين داكشي اللي كنعيشوه ما حرامش، ماشي فيه. الحمد لله اختي، الحمد لله كاينين ناس بحالكم اللي كيشرحوا لينا شنو هو الحرام. حتى انا كنت فاهم الحرام غلط، فهمتي؟ يعني كنت الحمد لله، يعني كان خاص اللي يرشدني للطريق الصحيح، يقول لي الحرام في كي داير والحلال. انا ما اتعصبش، ما اتنرفزش، ما يطق ليش عارف ويجي لي نزيف داخلي يوقف كتفي. Bon les gars, aujourd'hui je voulais souhaiter une bonne fête aux Marocains. C'est l'anniversaire aujourd'hui de la marche verte, Masira al-Khadra. Ils sont allés récupérer en 1975 leur Sahara, sans armes, juste en marchant, en faisant une marche avec le Coran. Merci pour vous madame سيليناس نافاز. تهنئة من مدام سيليناس نافاز بعيد المسيرة الخضراء. انت مشيتي غير شي فيديو فيه الشلحه شلح وفي عاوتاني. الثواني فيه الشلحه شلح، مشيتي نضتي درتي عليه وكذا وا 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 وا. ما انا خويا اش درت؟ من اش درت؟ ما درت حتى حاجة انايا ما درت حتى حاجة، لهذا انا باقي في الدار. انا في الدار واخا كيبقاو يكذبوا عليكم وكيبغيو يخلعوني باش نسكت، انا ما داير والو. انا اقسم بالله كون كنت قاصد فيه. ما فهمتش ال plan مالو، اش قال؟ بلاتي نعاود الفيديو. مشيتي غير شي فيديو فيه الشلحه شلح وفي 4 ثواني فيه الشلحه شلح، مشيتي نضتي درتي عليه وكذا وا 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 وا. ما انا خويا كيشبه طوطو، عرفتو الرابور داك نفس style تا هو، ديك اللحية والنضيضرات اللي كيدير والشعر. ما درت حتى حاجة انايا ما درت حتى حاجه. لهذا انا باقي في الدار، انا في الدار، واخا كيبقاو يكذبوا عليكم وكيبغيو يخلعوني باش نسكت. ما فهمتش، ما فهمتش ال plan كي داير، ما فهمتش. واجاب بيكي الهضره، هذا هو ال plan. دابا مال بيكي في هذا الشيء كامل. واهم حاجة في ال background شكون اللي كان لاعب في ماينكرافت، لاعب الباركور. كاينين بعض الناس اللي جاهم الثمن ديال ال ticket غالي. واش في خباركم باللي هذا هو ارخص master class داز في التاريخ؟ واش عارفين شنو غتديو من هذا ال master class؟ نقول واحد الحاجه، الناس العقلاء، الناس اللي بعقلهم شراو تيكيتات ديالهم وكيعيطوا l'équipe. واش عارفين راسكم اش غديو في هاد ال master class؟ غتديو اي تعبير قلت غيكون فيه تخسار الهضره، سمحوا لي ما غنقولش. المهم نتوما الخبار في راسكم غيديوها. اللهم هاتيكاوا هاتيكاوا هاتيكاوا. اي على القاوريه، القاوريه كتشطح مع التقيتيقات. هاتيكاوا نشاط. اي دار لهم دخول مفاجئ. ضربوا لي على داك مول ال costume كحل. هاد خوتنا المصريين هربانين في شي حاجه، داك الشطيح الشعبي تا هما عندهم كيف ما كيكون حنا عندنا تلقى الدراري مجموعين وكيبداو لك سكرين. الله اكبر اخويا على السلامة، عاونا عليك تخلع بنادم بكري. انت الاماراتيين تا هما محتفلين معنا بعيد المسيرة الخضراء. بعد اخوتي نكونوا سالينا ال reaction ديال اليوم. الى وصلتي معنا لاخر الفيديو اخويا راك بطال ديال بصح اخويا، وما عندي ما يتسالك على هاد المناظر اللي كنشوفوا. ها البوجور ديالك كالعادة. ما تنساش like الفيديو، تابونا في la chaîne. نشوفكم ان شاء الله فيديو جديد وفي reaction جديدة. السلام عليكم.